اللي ما يبارطاجيش ان شاء الله تنوض له حبه في الوسمو. هذه واعرة، دي قلت ريتو كاع تبارطاجي. صبحة الباك 7:30 تاع الصباح راه يدخل يركب عربية نهار الحد صاحبي. على 7:30 تاع الصباح يعيط لي في التليفون يشحك صاحبي، يبكي يبكي بالشهقة. شكون اللي مات؟ باباه. سؤال: إذا البنات تتفاخر بجمالها، أنت كرجل تتفاخر بشو؟ زبي قد الغول. سؤال: في أي عمر يتوقف الرجل عن النظر إلى النساء؟ يعني أنت كرجال متى راح تترك تنظر إلى النسوان؟ أنا فيا طبيعة شينة، نبغي المدامات ونبغي نكحل في l'agence ونبغي نكحل في الجامعة ونبغي نكحل في ال lycée ونبغي نكحل في ال manège ونبغي نكحل في ال jardin. إذا قلت لك اطلب أمنية مني وأنا أحقق لك إياها، شو هي الأمنية اللي راح تطلبها؟ عطيني النيك حنبوك، والله باغي النيك. أنت كرجل شو أكثر شيء بالامرأة يغريك؟ جمالها ولا شكلها ولا قوامها ولا وجهها ولا شو مثلا؟ ترمى كاع يموتوا على الخرايه. ما شوف نيك الزيزه vive الترمى. انا وحده تكون عندها الزيزه ما عندي حاجة، الترمى هي الصح. الباشوك. عليكم ورحمة الله وبركاته. Mes frères et sœurs, ce que vous allez voir, vous allez être étonnés. Ça fait 3 mois que mon dos, regardez, mon dos, regardez, c'est des greffures de ouf. En fait, c'est ça les attaques de djinn. Et j'ai aussi sur mon doigt ici, ici, là aussi, et j'ai que des blocages, mes frères et sœurs. Je vous demande du doua, mes frères et sœurs, parce que wallahi, je suis en train de souffrir avec ces djinns et ces sorciers. Wallah, j'étais bien accueilli chez notre sœur Warda, elle a un cœur. Wallah, قلبها بحر، خاصك شوية بولبو كاين. ويعطيه. تخدم تخدم نخدم نخدم في جبي. كيما نصيب شي ناكل، كيما نصيب شي ناكل، شو تاكل؟ ناكلها لك. كنتو تضحكوا على génération تاع 2002، صبروا دوكا تشوفوا génération تاع 2005. اصبروا. الواحد شوف. علاش يا سيد الشوش صوالي ما رحمتوش، قضية فيها اللوش توما ما تتعشروش. وعلاش يا سيد الشوش صوالي ما رحمتوش، قضية فيها اللوش توما ما تتعشروش. خطيني ونعيش وحداني سوف جروبريت وجماني. ندمت اللي وصلت niveau terminale وما كملتش قرايتي، مع العلم اني دكتورة في الحياة. انا ها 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 دكتورة في الحياة. يونوزي تعطي لروح. نتوما تتملكوا بالناس، انا فايق لكم، انا ما تغلطونيش، انا عندي فكر واسع. دير اغضباني على روحك هيا. 1 2 head straight, head straight, look at me, go. 1 2 3 go. I believe I can fly. لويز فيتون ولا جوشي؟ بصراحة زوز ما نحبهمش، تعرفوش علاش؟ خاطر ولاو مضرحين برشا الناس كلها، معناها ما عادش ولات هكا الماركة. على فكرة حتى سبامهم ولات معقولة، ماهوش هكا واو، وما زادوش طوروا في رواحهم، قعدوا سميهم وكي قويين، اما هما لا ما نحبهمش الزوز عادي. عطاه يا اخي زامل يا اخي فاكين يا رب، وش القوم هذا عايشين مع هذا القوم هذا، قوم تاع عطايا ونقوش هذا القوم هذا، شتو كيفاش؟ هاو تشوفهم رجله ولا شي، شنو كيفاش؟ وشنو شيكوري؟ شيكوراك النياك ديالي كاع كمك. شكون انايا؟ النياك ديالي والهزاز تاع خويا. صح عاودي هالو. النياك ديالي والهزاز تاع خويا. هاي انتيكو هلا بيبل مايك. كما قلت لكم جاونا الخطابة بزاف، الجزائريين كاع حبوا يخطبوها. جا طبيب، جا صحافي وقهوة حليب عدم وكاجي، surtout جا قاضي ولا غير 1000 واحد. بصح هي ما حبتش تتزوج، قالت لي ما نتزوج حتى نكمل الحلم تاعي ان شاء الله. وإلا بقى العمر طويل بقى نعطي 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 نعطي. هذيك هي. الحلم هذا ان شاء الله يديها لبعيد. ان شاء الله بربي. ان شاء الله يديها شكون يماك؟ كاليفورنيا، نيويورك، علاش لا لا. ولا غير كانوا يعني يطبطبوا بزاف بزاف بزاف، كان كل يوم يطبطب واحد، كل دقيقة يطبطب لي واحد. والله ملك الجمال الجزائر. اليوم بنتي شرفتني بزاف وراني مسرورة بها، لأنها مثلت كل الشعب الجزائري ومثلت الوطن العربي وكل أنحاء العالم، والناس كاع يتيك عيطوا لها في الفيسبوك. كل إنسان يبدأ صباحه على مزاج. أنت صباحك كيف؟ كيما الزبي كيما الزبي كيما الزبي. كنت راك تبيع فيه التليفون، نبيعهولك كيما شريتو وقداه شريتو، هاكني واحد وعطاهولي. تنيك الراجل لك داير في بالك غير انت تنيكها، هي تنيك تنيكك عندها زبل داخل داخل حتونه عندها زبل. تلقى واحد le petit pénis هكذا، هذاك هو اللي تنيك به. بي كي توري له les détails تاع مراي تبان له بوجادي نتايا، هادي بالك خباوها عليكم. اللي مزوج يروح ي vérifier. سقسي اختك ولا هذاك اللي يضلك يضربك لها في البوكلاب تاعها يعطي لك la différence. تلقى واحد le petit pénis هكذا، vérifier لداخل في الشوارب. شكون يماك؟ طحراش انا مع الزبي كاع ما يجوش. جيت تحرش على الزبي انايا ما نحلبكش. نروحوا بالنسبة لنيك رانا في 2022، الحرام لازم نسقموه، لازم الحرام يتوالم مع عليه وشر الوقت اللي رانا فيه باش ما يضرناش العقلية ديالنا. حوجينا شاكيرة بدها الجزائر شاكيرة بدها حبيبتي. مرتك محتاجه واحد يحسسها بلي قحبه. شغل هذه هي la morale تاع l'histoire تاع هذه الحكاية هذه، كيفاش مخك يقدر يخمم باللي مرتك محتاجه واحد يحسسها بلي قحبه. مرتك ما تحسسهاش بلي قحبه. المراة لازم تمشي شكون ساعة، ماشي ساعة تاع الحساب تاع الوقت. المراة هكذا مرتك لازم شكون ساعة. كاش خاضعة تكون في 27 28. ماشي ليا وصاني واحد l'importateur vrai يخلص لاباس به. مانيش نفسد في الشعب يا الحمار، مانيش نفسد في الشعب. سبحان الله، الله اكره واحد. دير ساعة كبيرة تاع سمانة شكون هنا تعيشها دور الزوج، هنا غير ربع عيشها دور هذيك تاع شكون تعجبيني mentalement. نيك عمري الزبدة في science-fiction يا ربك، فيلم هذا مازال ما لعب. تعاود الدور pile عيشها دور القحبه هاسي زبي. يزينا بطبنيات parce que la sensation تاع قحبه بديناها في ال premier تاع ال live، قلت لكم بلي حنا كاع قحاب. ها parce que la sensation تاع la sensation français ça. On dit le sens, mais pas la sensation. Oh, français ça. عربية عطاي دوك ما عندك العربية. وكي تدخل في الحلال المخلوقة هذيك قعدت تنوفق معاها، ولو كان دير لك pipa royale بدا توسوس لها تقول كانت pipa واش قودك في ال passé يا اخي، راهي معاك وراهي متعاك، تعيش اللحظة هذيك امك ما تخدعكش وخلاص. وخرجت لك قحبة معوجة كاع هكا. واش قودنا انايا في ال passé ديالها؟ دخلني يا donc automatiquement تستاهلوا كي نقول لك روح نيكي يماك. علاش مازالكم تحاسبوا الناس على ال passé؟ علاش ما يخليش القحبه تعيش normal؟ علاش لازم نشوفوا فيها زعما تسكن في bâtiment نشوفوا فيها كاع ونقولوا قحبه؟ ما كان تقوليش الحرمة وزبي وكذا وتحوسوا ما نسبوكمش. انا نخرج فيكم يا ربك، انا مقود، انا نسكنكم في حياتكم يا الزبي. كاش خاضعة ولا المهم هذيك هي تصلب الحس. علاش لازم نشوفوا فيها زعما تسكن في bâtiment نشوفوا فيها كاع ونقولوا قحبه؟ شكون انت يا الزبي؟ شكون انت يا القحبه؟ شكون تعيطي للزبي؟ ديما كالما وما عشنا.